البنات، السلام عليكم. نبدا معكم هذا الدرس الجديد ديال الكمام، كيفاش تلاقي الكمام. ها انت شوفوا، ها انتم هذا البنات، ها انت انا كففتو. كتاخدي سنتيم ديالك، ها انتم، وكتجيو دابا ملي كديروا العبار مثلا، ها انتم قديتو هاد الكمام وكتلقاو وحده زايدة على وحده، لان الظهر تيكون زايد والقدامي تيكون ناقص شوية. ها انتم على حسب الفصاله، كاين الفصال اللي كيدخل في القدام، كاين الفصال اللي كيدير قد قد. ملي كيدير قد قد غتحاولي تشوفي انت دابا الجهة اللي عندك في الظهر، غتاخدي سنتيم ديالك، والجهة القدام غتحاولي تدخلي شوية، تدخلي على سنتيم باش كتجي ما كتجيش مكمشه داك القدامي ديال اليد ديال تحت الباط، ما يجيش مكمش الثوب. دابا ها انتم شتي، واخا الفصال هو اللي خصو يدير داك الطريقة، ولكن انت الا بغيتي مثلا تجيك البياسه مقاده، كتجي حتى القدام وكتدخلي شوية، كتدخلي شوية، كتفوتي سنتيم، والظهر ديالك كتخليه عادي، كتاخدي السنتيم ديالو. ها انتم شتي دابا انا قادتو، خديت سنتيم ديالي، سنتيم من هنا هنايا الظهر خديت فيه سنتيم، والقدام دخلت شوية على سنتيم. ها انتم كتشدوا تشبروا من هنا شتي، وكتقادو ملي كتجي في الوسط. ها انتم شتي زايد شوية، ها انتم الظهر زايد شوية على القدام، القدام كيجي ناقص شوية، نحاولوا نديرو ناقص شوية باش يجيكم مزيان. ها انتم شفتيو البنات، كناخذوا الوسط ديالكم، الوسط ديالنا ها هو الوسط اللي قادينا وطحنا هذاك، طحنا العبار في الوسط. ها انتم شفتيو البنات هكذا. ها انتم نحاولوا نديرو نخلي واحد الغرزه ديالنا ديال الملاقيه. ها انتم شفتيو ها هي ديك الغرزه اللي خلينا. صافي وهكذاك الملاقيه ديالنا كنستمروا مع الملاقيه ديالنا، كنطلقوها. هانتم نطلقوا هذا ديالنا الكم ديالنا ها هو. شتيو البنات، كاين اللي كيعجبو يشد هكا الثوب، يجبد من هاد الجهة ويجبد من هاد الجهة وكيخدم. انا لا، كنجبد غير من هنا، وهذا كنتحكم فيه في يدي. شتيو هذا دابا مثلا هنا كنتحكم به في يدي بلا ما كنجبد الثوب، كنخلي الثوب على الراحة ديالو باش ما كيجيليش مجبد. شتيو البنات، ايوا كنهبطوا مع الملاقيه ديالنا. هذا هو الدرس الاول. هذا دابا الكتف، الكتف ها هو، وهذا الكم. ملي كتلقاوش الثوب شوية مثلا، دابا انا كنحاول ناخذ غير شوية، ولكن هاد الثوب ملي كتاخدي غير شوية منه بحال كتولي لك الثقبه واسعة، كتحاولي تاخدي شوية شوية، كتاكلي منه شوية في الغرزه. حسب الثوب كل مرة كيفاش الثوب كيجي لك، كاين الثوب كيجيك مزيان، كاين الثوب اللي كيجي عيان، على حسب الكليانه كيفاش شاريه الثوب. خاصك تتعاملي مع الثوب اللي كطيحي فيه انتي. شتيوا البنات، كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح، زعما المبتدئين اللي يلاه كيبداو باقي ما عمرهم ما لقاو. لاقاو جلابه ولا شي قميص ولا. هانتوما شتيو البنات. شتيو هانتوما الفنيته. حاولوا تثبتوا الثوب ديالكم باش ما يجيش يبقى يسبعكم. ثبتوه من جوج جهات. هانتوما البنات كيف ما قلت لكم صافي، وكنستمروا معاه، كنستمروا معاه حتى لتحت الابط. هانتوما ملي غنوصلوا تحت الابط وداك الساعة نشوفوا الا شاطتنا شي زيادة ولا شي حاجة، نعرفوا كيفاش نتعاملوا معاها. كتدخلي مثلا ملي غنوصل تحت الابط داك الساعة ان شاء الله نشارك معكم.